السلام عليكم. هنتكلم النهاردة عن حاجة الناس كلها مهتمة بيها اليومين دول، وهي الذهب. هنتعرف مع بعض ليه الذهب مهم، وازاي نقدر نستثمر فيه بطريقة ذكية، وكمان هنعرف أسعار الذهب من بداية السنة دي لحد دلوقتي. يلا بينا نبدأ. خليني في البداية أوريكم أسعار الذهب من أول السنة. أسعار الذهب للأونصة بالدولار لحد وقتنا هذا. في بداية السنة كان سعر الأونصة 1623 دولار، تمام، ولكن دلوقتي وصل لحد 4208 دولار. طبعا فرق كبير واضح، ده معناه ان الذهب ممكن يكون مصدر استثمار ممتاز لو عرفنا نتعامل معاه صح. ايه اهمية الذهب في حياتنا؟ طب، أهمية الدهب في حياتنا: الدهب بيحافظ على قيمة الفلوس مهما كان في تضخم أو انخفاض في العملة. استثمار طويل المدى: الدهب بيكون استثمار آمن على المدى الطويل. استعمال اليومي زي المجوهرات، المناسبات، وعادات تقليدية. أمان اقتصادي في أوقات الأزمة الاقتصادية: الدهب بيكون ملاذ آمن، وخصوصا في الأيام اللي احنا فيها ديت. ودلوقتي هقول لكم على بعض النصايح اللي ممكن تساعدكم. اشتري كمية صغيرة في البداية، ما تشتريش كمية كبيرة. يعني لو معاك جزء من المال او معاك مبلغ معين، اشتري بس جزء منه ذهب، واشتري بالباقي حاجة تانية، او خليه مدخرات. تمام. تابع الاخبار الاقتصادية، لان الذهب دايما بيتأثر باسعار الدولار والعوامل العالمية. تمام. زي ما احنا شايفين من بداية السنة لحد وقتنا هذا كان في تغير كتير جدا. تمام. فعشان كده حصل حصل ان الذهب قفز قفزة عالية جدا. تمام. وفكر في الاستثمار الطويل. الذهب مش استثمار يومي، يعني ما ينفعش تجيبه النهارده وتبيعه بكره، لا. لازم يكون على الاقل مثلا 6 شهور، سنة، وتتابع السوق. لو انت شايف ان السوق او الحالة الاقتصادية مستقرة، ده في الوقت ده ممكن تبيع الذهب، مفيش اي مشكلة. تمام. طيب، تشتري ايه وتشتري منين؟ تشتري ايه؟ افضل حاجة تشتريها السبائك الذهبية. بتبدأ من جرام لحد زي ما انت عايز. تمام. السبيكة مبقاش عليها مصنعية. كذلك السبيكة تتأكد ان يكون معاها السيرتيفيكيت. تمام. لان دوت بيسهل بيعها وشرائها في المستقبل وفي اماكن تانية كتير. طيب، تشتري منين؟ اماكن الذهب معروفة موجودة في كل مكان. اهم حاجة تكون بتشتري في مكان اللي انت واثق فيه، او المكان اللي بيكون عليه ريفيو كويس. اذا كنت موجود في الامارات، في مكان زي الشارقة المركزي، سوق الشارقة المركزي، سوق الذهب، ده بصراحة افضل مكان، وبيبقى موجود في الدور التاني. الناس اللي بتبيع بالجملة، ودول ممكن تلاقي عندهم اسعار رخيصة. طيب، دي كانت حلقة بسيطة جدا عن الذهب، وازاي نستثمر فيه بطريقة ذكية، وكمان شفنا سعره وصل لفين السنة دي. اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم. يا رب تكونوا استفدتوا. ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. سلام عليكم.